ست مروة. اسمعيني ست مروة، اسمعيني بس شوي. وقفي شوي، اسمعيني مروة، اسمعيني. مروة افتحي الباب شوي. راجيف روح من هون. افتحي الباب يا مروة، أنا ما رح روح من هون بلا ما أحكي معك كلمتين. افتحي. راجيف بترجاك تروح من هون. افتحي الباب يا مروة بترجاكي. شو صاير معك مروة؟ ها؟ قولي لي إذا أنا عملت شي غلطة واحكي بوشي، بس لا تعامليني بهالشكل لأني عن جد ما بستاهل. مروة ليش مانك عم تحكي شي؟ انت بتعرفي كتير منيح اني بحبك كتير واني حابب اتجوزك عن جد، وانا بعرف كمان انك بتحبيني مثل ما بحبك. معناها شو المشكلة اللي صايرة معك؟ ليش حتى مانك حابة انك تحكي معي؟ قولي لي يلا، ليش عم تبكي يا مروة؟ ليش؟ راجيف امشي، بترجاك تروح من هون. لا ماني رايح من هون، في موضوع معين انت عم تخبيه عني انا حاسس، وأنا ما رح روح من هون قبل ما أعرف كل شي صاير. وهلأ قولي لي يلا، ليكي لا تقولي لي إنك ما بتحبيني وإنك ما مهتمة فيني ولا بتفكري فيني. لو كانت هي الحقيقة ما كنتي وقت شفتيني هربتي وخبيتي حالك. راجيف أنا ماني حابة جاوب على أي سؤال من أسئلتك هي، بترجاك تروح من هون كرمالي، روح بقى يلا راجيف. أنا كيف فيني روح بلا ما أشوفك؟ راجيف لا لا راجيف، مروة طلعي فيني. معناها هذا هو السبب اللي ما خلاكي تحكي معي بشي؟ هذا هو السبب؟ ما كان عندك ثقة بحبي إلك؟ أنا رح أقول لك أنت شو كنتي مفكرة. كنتي مفكرة بما أنه وشك هيك معناتها حب راجيف كمان رح ينتهي. خلص حب راجيف كله بينتهي، مو هيك؟ لا يا مروة، أنا وقت حبيتك حبيت روحك، مو بس حبيت شكلك إلك. ماني حابب شوف الدموع بعيونك نهائياً. رح تشوفي أنا رح أحط كل سعادة هذا العالم عند رجليكي، بوعدك بهالشي. ما رح أسمح أبداً تفترقي عني. صدقيني بحبك كتير يا مروة.